dès le début ما درناش comme objectif ال championnat باش نلعبوا على ال championnat. كنا toujours نلعبوا على البوديوم، بس مازال خدمة بزاف، ال championnat مازال بعيد بعيد، بس حنا لازم نخدموا باش نحققوا l'objectif de classer نبقاو toujours في البوديوم. دينا حنا دينا الخطوط باش نفوزوا ندي تعادل. الحمد لله فزنا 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 في الميدان، يعني كل الناس شافت. معليش ما صارنا المشاكل، صارنا مشاكل مع les supporters ديالنا اللي قاتلوهم les jets projectiles، tout ça. يعني هذا يعني ما يشجعش كما نقول ال football national. يعني حنا حنا لازم مع لازم نهضروا مع on fait des appels au niveau des supporters باش يكون القلب، يعني واحد ما تقبلش خساره، ما تقبلش، ما يجيش يلعب ال football parce que ال football فيه خساره، فيه ماتش، فيه رباحه. يعني واحد اللي ما يحملش هذا الشيء يعني ما يكون dirigeant يكون président. الحكم، حنا فزنا في الميدان، يعني كل واحد مخلي على روحه. voilà، مازلنا نخدموا، عندنا فريق صغير، ما عندناش فريق العالمي، عندنا فريق صغير، يعني لازم نخدموا باش نحققوا les objectifs. القسمي محمد سعيد، سكريزي وزو.